المخرج مراد ترك، مساء الخير، حياك الله. ترتدي الاسود بنسخه سابعه من الهلال الذهبي، حياك الله. رسالة توجهها للصحفي حيدر النعيمي وهو منظم هذا كله. الله يساعده. الله يساعده. اي طبعا، ويعني كل التوفيق، يحاول مشكورا انه يجمعنا ويكون على قدر المستطاع يكون المهرجان يليق بنا، فشكرا حيدر. قلب المهرجانات. هو هنا مشكلتنا انه المفروض المهرجانات تليق بينا بس. اذا انت رجل نوعي مو كمي. اكيد، حتى باعمالنا. بس راح نسولف على الدورة اللي يقدمها علي دعيم وسنان العزاوي، ثلاث اشخاص، ذكرني بالشخص الثالث، نسيت للاسف. وسولف لي عليها، شوكت تبلش، شنو الترتيب، الاجور، الوقت، تفاصيلها. شوف، التفاصيل هي موجودة عند الشركه، احنا اليوم داعمين الموضوع. هي ورشه تطويرية لاعداد ممثل، دكتور سنان، وسام عدنان وعلي دعيم. هي شوف، دائما احنا بال casting كل فترة تصوير نبحث عن شباب جدد، فهي ممكن تدعمنا وتدعم الشباب انه تختصر لنا اذا هم الوقت. تدريب وهم casting. طبعا، حتى انا اعلنت انه اللي يكون مميز فيهم من الشباب الموجودين راح يكون وياي بالعمل القادم. او اول تقديم انت تقدم هيك دوره صراحة او ترعاها، ترعى الفائز الاول. نعم، اول ورشه تقدمها سالك جولد.